ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. الله يا شيخ محمود ما شاء الله بارك الله في عمرك. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير
الله ما شاء الله. بارك الله في عمرك. زادكم الله نورا وجمالا يا استاذ. علم القرآن الله ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. خلق الإنسان علمه البيان في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن ما شاء الله بارك الله في عمرك يا شيخ محمود ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن هذا الجمال. في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان ما شاء الله يا شيخ محمود ما شاء الله. بارك الله في عمرك. الله يزيدك. احسنت احسنت. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض
المنظمات. صوتك جيد يا فضيلة الشيخ. ما شاء الله ما شاء الله. جزاكم الله. ألا تطغوا في الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان الأرض وضعها للأنام والأرض وضعها للأنام ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان ما شاء الله ما شاء الله. ويو بتري هيٺي ويو إنسان من صلصال كالفخار الله ما شاء الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان سبحان الله سبحان الله سبحان الله. خلق الإنسان من صلصال كالفخار سبحان الله يا شيخ محمود ما شاء الله. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار ما شاء الله يا شيخ محمود ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله في عمرك. ما شاء الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان ما شاء الله ما شاء الله.
فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.